السلام عليكم. كيف وعدناكم، اليوم غادي نجيو الاربعاء لوجده، وحنا كنتواجدوا بمدينة وجده وجبنا 60 على 40 خونا يونس، اللهم بارك ويدخل عليه بالصحة والسلامة ان شاء الله. وان شاء الله غندخلوا عنده المحل وغادي نمونطيوها ونديروا ليه la mise en marche وغيكون كلشي مضبوط، والله يدخل عليه بالصحة والسلامة ان شاء الله، والله يسهل عليه. مرحبا باي واحد خصها شي ماكينة ديال البروده. السلام عليكم. كيف شفتوا معنا، سالينا المونتاج ديال الماكينه، رجع كار 60 على 40، دازت الامور على خير، مونتاج بخير. هذا هو ال pièce ديالها، la caisse اللي فيها ال clé، فيها les pièces كاملين ديالها، طورنافيساج، كلشي مضبوط. عندنا العمار ديالها، شوفوا العمار معانا. وعندنا المرمات ديالها، تشوفوا معنا هما. الحمد لله داز كلشي بخير وعلى خير في المونتاج، في ال formation مع السي يونس، والحمد لله كانت الاجواء مزيانه. ونخليو كلمة السي يونس يقول لنا كي جا الامور والتعامل ديالنا معاه. كنشكر اول حاجه، كنشكر الدراري السياسيين على الخدمة نتاعو النقية وعلى المسافة نتاعو. الصراحة داكشي فات كلشي مزيان، كلشي الامور مضبوطه. حتى الدراري تبارك الله كيساعفوك في الشرح، كيساعفوك في المعاونه، وكنشكرهم على الادب نتاعهم، وشكرا بزاف، الله يحفظك. شكرا شكرا السي يونس، الله يحفظك.